بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم الطاهر المطهر نور السماوات والأرضين عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال المنان ذو الجلال والإكرام أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفعل بي كذا وكذا. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم الطاهر المطهر نور السماوات والأرضين عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال المنان ذو الجلال والإكرام أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفعل بي كذا وكذا. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم الطاهر المطهر نور السماوات والأرضين عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال المنان ذو الجلال والإكرام أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفعل بي كذا وكذا. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم الطاهر المطهر نور السماوات والأرضين عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال المنان ذو الجلال والإكرام أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفعل بي كذا وكذا. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم الطاهر المطهر نور السماوات والأرضين عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال المنان ذو
الجلال والإكرام أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفعل به كذا وكذا. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم الطاهر المطهر نور السماوات والأرضين عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال المنان ذو الجلال والإكرام أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفعل به كذا وكذا. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم الطاهر المطهر نور السماوات والأرضين عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال المنان ذو الجلال والإكرام أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفعل بي كذا وكذا. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم الطاهر المطهر نور السماوات والأرضين عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال المنان ذو الجلال والإكرام أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفعل بي كذا وكذا.